مشاهدينا الكرام، السلام عليكم. أفادت المديرية العامة للأرصاد الجوية بأن زخات رعدية محلية قوية من 30 إلى 50 ملم مرتقبة اليوم الأربعاء بعدد من مناطق المملكة. وأوضحت المديرية في نشرة إنذارية من مستوى يقظة برتقالي أنه من المتوقع تسجيل زخات رعدية محلية قوية اليوم الأربعاء ابتداء من الساعة 3 بعد الزوال إلى حدود 11 ليلا بكل من قرسيف وبولمان وتازة والخميسات وخريبكة وخنيفرة وميدلت.